دونك الحصو التونسي اللي ما يختارش حتى دار تونسيه وسورتو ايامات الشتاء هذا منيش باش يتكون. اول حاجه باش نحضر انا الكعابر اللي نطيبوا بهم الحصو ينجموا يكونوا سواء بالاسكالوب دو بولي يعني بالصدر الدجاج والا زاده بالحم مفروم. هما في الاغلبيه احنا نعملوهم بالحم مفروم فيولي انا ما نحبوش دونك ديما نعوض كان شفتوا في اغلب الاحيان نعوض اللحم مفروم بالدجاج. دونك انا هوني خذيت شويه صدر نتاع الدجاج اهو قصيته طريفات وحطيته في الاشواخ باش نفوحوا وباش نعملوا الكعابر نتاعي. دونك شنو باش نفوحوا باش نحط له اكثر حاجه شويه نعناع شويه جنجمبر اي سورتو النعناع اللي باش يبن وباش يعطيه بنه الحسو. دونك الحسو متسمي على النعناع والكبار والليمون اهو باش نفوحوا شويه ملح وشويه فلفل اكحل. هوني عندي شويه ثوم وشويه كيما تراو فيه هريسه عربي باش يجيني موزوز شويه وحار شويه وهذه حاجه اوبليغاتوار يعني لي بلوبار نتاع الجيري في الايامات البارده لازم يكون محرحر شويه. دونك هذا باش نحطو. هوني الفاح نتاعنا اللي هو فلفل زينه شويه كركم شويه تبل وكرويه. ديجا الدجاج حطيت معاه شويه زيت باش نرحيه توا باش نحضر الكعابر نتاعي. باغ كونطخ شنو باش نستحق للحسو. الحسو في العاده كنا قبل نقدوه بالخميره. شو معناتها بالخميره؟ يعني قبل كانت المراه كي تعجن الخبز نتاعها ديما تحضر الخميره نتاعها في الدار يعني تخلي شويه من العجينه تقعد هذيك 2 3 جور في بلاصه ملفوفه مغطيه حتىش اللي تخمر وتولي هي في حد ذاتها خميره اللي هي الخميره العربي. واللي توا قاعده نتفرج في قديش من ايميسيون يحكيوا اللي فيها منافع وفوائد كثيره معناتها برشا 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 حاجات باهيه تصلح لنا. دونك احنا توا ما عادش نستعملوا بالخميره العربي ولينا نستعملوا في اغلب الاحيان نطيبوا الحصول عادي بالفرينه. دونك هوني انا شنو باش ناخذ ساعه شويه طماطم معجونه شويه هريسه عربي كما قلت لكم باش ناخذ الفحات نفسهم اللي استعملتهم للدجاج يعني تبل وكرويه باش ناخذ فلفل زينه شويه فلفل اكحل وشويه ملح. وفما حاجه اخرى اللي هي اضافه ماهيش حاجه اوبليغاتوار هذوما اللي هو التابل يعني الاخضر كعب ماهوش اخضر هذا راهو مشمس كعب هذايا معناتها انا نموت عليه سورتو في الجاري والا في الحاجه في العجه يزيد بنا بالقدا معناتها في الماكله نتاعنا. هذا انا شنو نعمل له نحطه دو كوتي ونرحيه ونفوح به وسورتو نرحيه وقت اللي نبدا باش نطيب باش تقعد البنه نتاعو والفاح نتاعو ريحته تبدا قويه وبصراحه بنينه على الاخر. دونك هذا بشويه باش نخليه ونرحيه دو كوتي وباش نستحق الفرينه باش تقعد اون فونكسيون معناتها دو لا كونتيتي اللي باش نطيبوها نتاع الحصو. عندنا ميزاننا انا هوني طماطم مثال قسط مغرفه بمغرفتي هذه العاديه شويه هريسه وهذه طماطم مغرفه بالضبط حطيت. دونك هكا الفرينه مش باش نستعملها الكل ما نتصورش لي انا باش نستعملها الكل. الفرينه هوني فما قرابه 2 مغارف ونص 3 مغارف ما قستش الحق من بعد كي نركح الطنجره نتاعي ونركبها وقتها سولون كونتيتي نتاع الماء باش نعرف انا قداش باش نحط وتو نوريكم قداش استعملت ونقول لكم بالضبط بالمغرفه قداش استعملت على مغرفه طماطم ومغرفه هريسه مغرفه صغيره هريسه عربي قداش استعملت من فرينه. وبيان سور مانيش باش ننسى الثوم زاده راهو الثوم هذا كيما فوحت به الدجاج من داخل باش نزيد نفوح به الطنجره نتاعي نتاع الحسو. اي سورتو المكون الاساسي اللي هو الليمون والكبار. صدقوني الليمون والكبار ونديري قاعده نشم توا قاعده ندور في نهج اسبانيا خارجه من المارشي سنترال وكاني قاعده ندور في الحلفوين ونشم في الريحه نتاعهم ريحه يعني ما شاء الله. دونك الكبار والليمون باش نقصهم باش نحي القلوب ونقص الليمون نتاعي وهذو ما نرميوهم في الاخر. ما نسيوش بالنسبه للملح كان شفتوني انا الدجاج فوحته بالكدا بالملح. باغ كونطخ الصوص نتاعي باش نقص فيها الملح خاطر سي ديجا الكبار مالح الليمون مالح والهريسه العربي مالحه. دونك توا باش نرحي الدجاج نتاعي ونوريكم كيفاش نحضر الكعابر. اهو على شنو تحصلت. باش ناخذ شويه زيت زيتونه ولا زيت حاكم اللي هو نحطه في يديا ونبدا نكعبر بشويه بشويه ونحط في صحن دو كوتي. فوالا دونك ناخذ بشويه ما نحبهمش كبار انا نحبهم صغيرين دونك نبدا نكعبرهم كيما نحبوا. فوالا دونك هذا من الكعبر نتاعي توا باش نمشي نركب الطنجره نتاعي
باش نهز الطماطم والهريسه ونبدا بالطماطم والهريسه. وهذا اللفاح اللي قلت لكم عليه مالغري الكونتيتي صغيره مي راني رحيتها، وكل مره كي نجي نطيب وقتها وين يا اما نكسر في المهرس والا نستعمل الماكينه باش نجم نرحيهم، خاطر الريحه تقعد ريحه ما نحكي لكمش والله، ريحه قويه ما شاء الله وبنينه على الاخر كيما ريحه الطاحونه وقت اللي نمشيو لها ايامات العوله. دونك توا باش نوريكم كيفاش هذا الزيت نتاعي حطيته فوق الغاز باش نبدا نحط فيه الثوم. الزيت باش نحركو ومن بعد ديريكتومون باش نحط الهريسه والطماطم نتاعي. بسم الله. باش يكون الغاز نتاعي واسع على الاخر، مش يكون طويل. خليوه شويه نبدا نحط في اللفاح. دونك باش نحط اول حاجه شويه يدوب اللي يشكركم، الملح كيما قلت لكم ديجا الليمون والكبار مالحين وملحت الدجاج، دونك باش نحط شويه ملح اهو محسوب نص مغرفه نتاع قهوه. الهريسه زاده مالحه، باش نحط شويه تابل وكرويه وشويه فلفل زينه. فلفل زينه ماذا بيا نحطه بعد ما نقلي شويه. ديجا الماء كيما العاده وكيما تعرفوا ديما نحط الماء دو كوتي يبدا سخون. انا الكونتيتي اللي عملتها راهي كونتيتي صغيره ماهيش معناتها نتاع عشاء ليله زوز من الناس هكاهو، خاطر كيما تراو فيه حار دونك صغار مش ياكلوه. ولا ما نقليش برشا خاطر هو زيت زيتونه. نمرق شويه مش نمرق برشا دوبلاش، ونبدا نسقط في الكعابر نتاعي بالكعبه بالكعبه. بسم الله. كيما تراو مش باش يتحلوا خاطر ديجا الصوص سخونه، وحتى كيفاش نزيد الماء اهو الكعبر نتاعي بعد ما كملت حطيتهم الكل، خليتهم دوبلاش نتقلاو مع الطماطم. وتوا باش نحط الماء السخون نتاعي، وما تخافوش راهم ماهمش باش يتحلوا، يعني باش يقعدوا صاملين كاملين كيف هكا مش باش يتحلوا. ديجا الماء سخون. بسم الله الرحمن الرحيم. توا باش نخليهم يطيبوا، هوني باش نقوي الغاز شويه. شفتوا كيفاش صملوا ديجا هاكا ما تحلوش. دونك توا باش نكمل الفيح اللي قلت لكم عليه قبيله اهو اللي رحيته. هذوما الكعابر نتاعي طابوا هاو كيما تراو فيهم. الصوص نتاعي وقفت على زيتها. توا باش نمرق، نبدا نمرق بشويه بشويه. بسم الله. بيان سور ديما نمرق بالماء سخون كيما قلت لكم اللي انا ما عملتش كونتيتي كبيره، عملت شويه بيسك حار اهو. شوفوا كيفاش. دونك لا هي خاطره برشا ولا هو خفيف برشا. توا جوست نخليه ياخذ غلوه واحده دوب ما يبدا يبقبق، وباش نحط الفرينه نتاعي بعد ما نحلها في شويه ماء، في شويه ماء بارد. او باش نوريكم ديجا كيفاش نحلها باش ما تقعدليش الكعابر فيها. فوالا قدامكم هنا باش نحط زوز مغارف. بسم الله. هاكا كيما تراو مغارف مليانين بريسك. فوالا نزيد شويه خضر نص مغرفه. توا نبدا نحل بالسياسه. ما نستعملش برشا ماء بويسكي انا سي ديجا صبيت غادي. بسم الله. بشويه بشويه ونخلط باش تتحلي وما يقعدوش الكعابر.
نكمل نحرك مليح مليح. دونك مش يقعدوا حتى كعبوره. انا كيما قلت لكم نعاود مره اخرى الكونتيتي، راني عملت كونتيتي صغيره برشا. دونك تنجموا نتوما تضاعفوا الكميه، كميه الطماطم بيان سور من الاول، كميه الهريسه هذيك تقعد اشوى سولون الجو، فما شكون يحب حار وفما شكون يحب لا. فوالا كيما تراو. دونك ما عادش فما حتى كعبوره، كله ولا سائل. توا باش نمشي نحط في الصوص نتاعي. فوالا هذه الفرينه نتاعي باش نبدا نحطها ونحرك ميم طون. فوالا نبدا نحرك. مليح مليح مليح، ونخليها تاخو غلوه ومن بعد نطفي عليها ساعه. قبل كل شيء باش نزيد شويه ومن بعد نرمي الليمون وبعده الكبار ومن بعد نطفي. كي نجيبش نطفي وقتها وين نحط الكبار. فوالا قعدت محافظه على التحريك المستمر. توا جوست باش نستناه يغلي بقبق، نخليه نسيبه ونخليه نحط له رشه النعناع قبل ما ننسى زاده رشه النعناع والليمون، ومن بعد نطفي عليه يغلي هكاكا ريج ومن بعد نطفي عليه. فوالا الحسوم تاعي بدا يبقبق. توا باش نرمي الليمون اللي قصيته في 4، ها هو قصيته في 4. نخليه ياخو غلوه ميم با درج ميم با درج، ومن بعد نطفي عليه. كي نطفي كيما قلت لكم كي نجي باش نطفي نحط الكبار ونحط رشه نعناع. رشه النعناع راهو نجمو نحطوها هوني كيما نجمو نحطوها في السوبيير من بعد وقت اللي نجيو باش نسربيو. دونك سي او شوا. فوالا هذا اللحسوم تاعي سيء احذر اهو كيما تراو فيه ريحته ما نحكي لكمش قداش تشهي. حطيت فيه رشه المعدنوس من فوق، سامحوني مش المعدنوس، النعناع من فوق. حطيت الكبار، حطيت الليمون نتاعي. توا باش نغرف ونوريكم. بسم الله. فوالا هذيك الليمون اللي حطيته. نزيد كان نحب نزيد نزينه بشويه ليمون على جنب ولا شويه قارص، كل حد كيفاش يحب. وهذا الحسون تاعي. دونك احنا ما نعرفش، احنا في تونس العاصمه راهو عندنا فرق ما بين الحسو وما بين الزدر. الحسو اللي هو هذا بالفرينه، وقبل كنا نقدوه بالفرينه العربي. باغ كونطخ زايده عندنا الزدر اللي في العاده نقدوه بلاش لا لحم مفروم لا كعب لا حتى شيء، نعملوها هكاكا نفس محسوب نفس الحكار نتاعو نفس طريقه الطبخ. سوف كو في عوض الفرينه نرميو السميد اللي يبدا متوسط، السميد المتوسط هذيك اللي نسميوه زدر. زيد حاجه بنينه برشا. ان شاء الله باذن الله في اقرب وقت نعاود نعمل لكم روسيت. وفوالا روسيتنا اللي اليوم حضرت ان شاء الله تعجبكم وان شاء الله تجربوها، حاجه باهيه وسورتو دافينا في الشتاء. ونقول لكم نلتقى ان شاء الله في روسيتات اخرين. بسلامه وان شاء الله نتلاقى.